تروحي يما؟ لوين تروحي؟ والله أنا من الميادين بس متجوز عند البواب. لما يروحون ما يعرفون مين في البيت يجيبوه، بعد ما عرفوا شيء يطلعوا. البارحة كنا قبل بالسيارة حكوا عنه على اساس كل بالعالم.